الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من
شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا لإبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اللهم ابطل أسر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت. اللهم أقري كل عين وحسدا. اللهم اصرف كل داء عن الروح والجسد. اللهم أخرج كل عين من حيث دخلت. اللهم رد البصر خاطئا وهو حسير. اللهم أذهب حر العين وبرد العين وصوغ العين ووصب العين ووصب العين. اللهم أبطل تأثير العين والحسد. اللهم أخرج كل عين لامة. اللهم أخرج كل العيون الآمة. اللهم أخرج عين قوية. اللهم أخرج عين قديمة. اللهم أخرج كل عين معجبة. اللهم بالزينة أعجبت وتعجبت. اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمانت وتركزت. اللهم أقري كل عين نظرت فأمرضت وأهلكت. كل نظرة تقررت وما برقت. اللهم أقري كل عين حاسدة حاقدة وكل نفس خبيثة مبغضة. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين. أنت رب المستضعفين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي.
إلى من تكلني، إلى بعيد يتجهمني، أم إلى عدو ملكته أمري، إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، وصلح علي أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. تحصنت بالله الذي لا إله إلا هو، إلهي وإله كل شيء. واعتصمت بربي ورب كل شيء، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، واستدفعت الشر كله بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الذي هو حسبي، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش، وهو رب العرش العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. احتجبت بنور الله الدائم الكامل، وتحصنت بحسن الله القوي الشامل، ورميت من بغى علي بسام الله وسيفه القاتل. اللهم يا غالبا على أمرك، ويا قائما فوق خلقه، وحائلا بين المرء وقلبه، حل بيني وبين الشيطان ونذره، وبين من لا طاقة لي به من خلقك أجمعين. اللهم كف عني ألسنتهم، وأغلل أيديهم وأرجلهم، واربط على قلوبهم، واجعل بينهم
بيني وبينهم سد من نور سدا من نور سدا من نور عظمتك وحجابا من قوتك وجندا وجندا من سلطانك إنك حي قادر مقتدر قهار اللهم اغش عني أبصار الأشرار والظلمة يا جبار لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني استودعتك نفسي وصحتي ومالي وأهلي وكل ما أملك فاحفظه من عرشك المكين كما حفظت كتابك إلى يوم الدين. سبحان الذي لا تضيع ودائعه اللهم يا من لا تضيع ودائعه إني استودعتك ديني ونفسي وبيتي وأهلي ومالي وخواتيم وأعمالي فاحفظني بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إني استودعتك ذريتي فاحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إني استودعتك يومي هذا فاجعله في طاعتك وأجرني بكل وأجرني به على كل سنية فيه بما أنت أهل له. اللهم صلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. اللهم إني استودعتك نفسي وصحتي وعافيتي وإني استودعتك خاتمتي فأحسنها. اللهم إني استودعتك مستقبلي فعوضني خيرا مما فات ويسر لي ما أخاف
تأثيره. اللهم اجعل مستقبلي أجمل مما أتخيل، واكتب لي الخير ووفقني فيه. اللهم استودعتك عن نفسي وأهلي وأحبتي، فاحفظهم بعينك التي لا تنام. اللهم إني استودعتك أهلي وأحبتي، فاحفظهم بحفظك الذي لا يرام، وعينك التي لا تنام، وعينك التي لا تنام، وأبطن لي سالمين معافين. اللهم باعد بيني وبين مصائب الدنيا وكفة الأمراض والأسقام، كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقهم رزقا حلالا لا نرضى من بعده أبدا، يا رزاق يا حنان يا منان. اللهم إني استودعتك قلبي، فانزع عنه كل خوف إلا الخوف منك، واجعله يا أهل حبك وعلمك، واكسي من خشيتك وخوفك يا الله. اللهم إني استودعتك بيتي عن الزنا والكذب والفساد. اللهم إني استودعتك قلبي، فلا تجعل فيه أحد غيرك. اللهم إني استودعتك كل شيء رزقتني وأعطيتني، فاحفظه لي من شر خلقك أجمعين. واغفر لي ولوالدي يا من لا تضيع الودائع عندهم. اللهم إني استودعتك شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فلقني إياك عند الموت. اللهم إني استودعتك نفسي، فلا تجعلني أخطو خطوة إلا في رضاك. اللهم إني استودعتك دنيني وأبصرتهم ودنياهم ورزقهم وكل شيء، ورجوت رحمتك وعفوك وغفرانك يا الله يا الله يا الله.